مرحبا، احنا شركة اي كيو ام جروب متواجدين بألمانيا بشمال نهر الراين، مقاطعة نوردراين فيستفالن بمدينة زولينجن. شركة اي كيو ام جروب هي شركة عربية متواجدة بألمانيا، نشتغل بمجال اللوجستيات، بمجال النقل، ننقل بكل اوروبا وبكل العالم. اي كيو ام جروب منفذه اهم المشاريع مع اضخم الشركات باوروبا، من ضمنهم مستودع صديق كامل للبيئه فوق ال 8000 باكيت بيطلع يوميا حصريا بس عن طريق الالكترو اوتو والاي بايك. هدول التطورات اللي اشتغلنا فيهم مع الشركات الاوروبيه وتطورنا فيهم فتحوا لنا المجال لحتى نبلش بالاسواق السوريه، لحتى نفوت ننافس بالاسواق السوريه ونترك بصمه ونطور الاسواق السوريه بمعايير الامان بالسيارات الحديثه والسيارات المغلقه، ونعمل نقله نوعيه بسوق اللوجستيات كومبليت بسوريا. هذا الهدف اللي فتنا فيه بصراحه على الاسواق السوريه. بدنا نحكي هلا عن الاهداف تبعت اي كيو ام اكسبرس اللي بلشت بالاسواق السوريه. اي كيو ام اكسبرس كانت فكرتها الاساسيه هي الانتشار، انه نحن نكون منتشرين بكل سوريا، اقل شيء من فرع الى 3 افرع بكل حي. فكره هي الانتشار نمشي على الطريقه الاوروبيه، هي كانت لاهداف معينه. واحد، النمو بالاسواق السوريه الالكترونيه، تطوير الشركات الصغيره الالكترونيه اللي بتبيع عن مجال الاونلاين، وتطوير الشركات اللي بتنقل بشكل دائم من حين الى اخر والبراندات اللي بتجي اونلاين. هذا كان الهدف الاساسي منه، والعمل على الاسواق الالكترونيه لتطويرها وجلب الشركات الخارجيه مثل الشي ان، مثل التيمو، مثل علي اكسبريس وغيرهم كثير، حتى نعلي معايير الامان. اهم المعايير اللي دخلنا واهم الاهداف اللي دخلنا فيها على السوق السوريه هي معايير الامان والسلامه اللي ما موجوده عندنا هون للامانه بالبلد. معايير الامانه والسلام اللي بتحمي الناس ان كان في مواد متفجره او ان كان في مواد خطره بدها نقل. معايير السلامه كلها نحن اخذين فيها شهادات باوروبا، وفتنا على السوق السوري لحتى نطور الاسواق السوريه بمعايير الامان ومعايير السلامه، ونطور سوق اللوجستيات كامل بسوريا لحتى نقدر ننافس عالميا الدول اللي برا، ونحسن نستقطب الشركات الخارجيه كمان لتفوت تنافس بالاسواق السوريه. اي كيو ام جروب جيم بها. اي كيو ام هي الاي هي الاكسبريس، والكيو هي الكواليتي جوده، والام هي المانجمنت هي الاداره. هذا هو معنى اي كيو ام جروب جي ام بها، وطلع معنا بهذا الشكل لحتى عن جد نمثل الشركات اللي عم تشتغل بشكل اوروبي صح بالاسواق السوريه وبتعني اسمها صح بالسوق. راح يكون عندنا فكره انتشار بسوريا اقل شيء من نقطه ل3 نقاط بكل حي بسوريا. هيك راح يكون عندنا موديل الباكيت شوب اللي اقترحناه لحتى نبلش فيه بالاسواق السوريه. هيك راح يكون موديله، بالاضافه الى الاعلانات الخارجيه والالات اللي كلها حديثه اللي نحن جايبينها من برا اللي عم تشتغل عليها الشركات الخارجيه لتطور اسواقها برا. نحن فورا جلبناها على الاسواق السوريه لحتى نمشي ونواكب التطور بمجال اللوجستيات بسوريا. اهم النقاط اللي ركزت عليها اي كيو ام اكسبريس بالاسواق السوريه: واحد، خدمه تتبع، انت صار فيك اليوم تعرف وين شحنتك صارت بالضبط، وصلت على محلها ولا ما وصلت، فيك تتبع عن طريق الويب سايت تبعتنا. اثنين، سيارات مغلقة مشان العوامل الجوية، ضد العوامل الجوية وصديقة للبيئة. ثلاثة، خدمة ضد الدفع، يعني أنت اليوم صار بيوصل طردك لعندك فيك تدفع، فيك تبعت طردك كمان ضد الدفع. أربعة والأهم، تنظيم مسار ذكي، ومع اي كيو ام اكسبريس سرعة، ثقة، أمان. أتمنى من الشباب السوريين اللي عندهم هي الخبرات اللي أخدينها برا يجوا ليفيدوا بلدهم إيد بإيد لنطلع ببلدنا ونطلع بسوريا حلوة وحضارية. اي كيو ام اكسبريس، سرعة، ثقة، أمان.